ضيع منك الأداء. نعم. بالإضافة إلى ذلك النسخة الأولى كانت في أيام رمضان، يعني هو حتى النسخ الباقية فيعني تدري صيام وسفر، ففيها نوع من التعب، لكن هو توفيق من الله سبحانه وتعالى، وبنفس الوقت فيها لذة. أكيد لذة القرآن لما تسمع على الرحيم طحال الناسين مالي تقي الظلبانين على الطعيد توحدنا فيكم متواتينا عصى الله لي فلكتنا فيكم متواتينا عصى الله لي فلكتنا توحدنا على الطعيد توحدنا على الطعيد. قل أفغير الله طير جنات